Hello and welcome. ما تنسيوش باش تعملوا subscribe and like and share to the channel because this is how we grow. عسلامة ومرحبا بكم إن شاء الله تكونوا في صحة جيدة. اليوم باش نحكيو على الأنمي دورو هيدورو. الأنمي اللي يجمع ما بين الأكشن والفانتزي وما بين الهورر والكوميدي، ثنائيات ما تدل كان على غرابة والسسبانس. قبل ما نغوصوا في بحر العجائب والغرائب of this anime، الريفيو باش تكون composed of two parts. first part باش تكون نظرة عامة على القصة، والسكند بارت باش تكون أكثر تعمق وأكثر مناقشة. إن أو باش تكون نظرة تحليلية to every detail، يعني جزء الحرق. ما نطولش عليكم ويلا let's get started with the questions اللي باش تخطر على بالكم أول ما تشوفوا الأنمي. What's the story behind دورو هيدورو؟ هل هذا الأنمي يستحق المتابعة؟ هل هو جيد من ناحية تقنية وصناعة شخصيات؟ I know that you will get the right answers in the right time, so stay tuned ومتمشيوش لبعيد. القصة تدور in two dimension، عالم نقيض للآخر أو opposite to the other one. The first dimension اسمه الهول أو الحفرة اللي كان يضم بشر عاديين without strange abilities. السكند dimension هو عالم السحرة، عالم غريب ما يحدو حتى شيء لثوابت ولا قيم كما القانون ولا السلطة. عالم يضم أشخاص عندهم قدرات سحرية متفاوتة من masters to the newbies. هالسوسرز قادرين يتنقلوا ما بين هالتو dimensions بسهولة تامة عبر فتح بوابات من لا شيء. وتزيد الغرابة متى الديمنشن هذايا انه يقدسوا الشياطين ويعتبروهم كآلهة وقدوة. واكيد التنقل متى السحرة لعالم البشر كان عنده ريزن وكان عنده نتيجة سلبية على الهول. الريزن اللي خلى السحرة يتنقلوا من عالمهم إلى عالم البشر المتمثل في أنه every sorcerer need to practice his magic. وأكيد كانت ساحة التجارب هي الهول where the humans lives. Here comes كيمان ستوري اللي تدور عليها الأنمي دورو هيدورو الكل، المتمثلة في كيمان crosses path with a sorcerer اللي باش يلقي عليه تعويذة كيما صار على فئة كبيرة من متساكنين الحفرة اللي هما بشر in the first hand. A spell that will transform our main character into a human with a reptile head. With that كيمان باش يفقد الذاكرة، ومع فقدان الذاكرة باش يفقد الإيفيدنس اللي تؤدي للساحر باش يبطل مفعول السحر ويرجع to his original form, a human being. So the journey متاع كيمان تبدأ في البحث على الساحر with his friend نيكايدو اللي حاولوا يلقاو السوسر، وكانوا كل ما يعترضهم ساحر يستجوبوه بطريقة غريبة المتمثلة في كيمان يخلي رأس الساحر inside his mouth till a strange figure says the famous word you're not the chosen، أنت لست المختار. With that المين كاركتر متاعنا kills the sorcerer if he's not the right one he's looking for. الغرابة أكيد مش بشتوفة and that's why you need to stop right now because the second part يبدأ لهنا المتمثل في جزء الحرق. إذا لم تشاهد هذا الأنمي you need to do so وترجع أكيد باش تشاهد هالريفيو. Of course بعد هالأوفرفيو متاع الأنمي باش تتسائلوا هل الشخصية inside Keiman's mouth هل هو المين كاركتر when he was a human؟ هل البطل القصة متاعنا with the help of نيكايدو سيجد الساحر المنشود؟ هل كيمان سيسترجع ذاكرته and his true form؟ All you need to do is keep watching till the end to know the answers. البحث متاع كيمان is unstoppable واللي باش يخليه هو ونيكايدو يتقابلوا مع فوجيتا وماتسومورا. الميتنج كان في البوث سايدز fruitless وكيمان didn't find الساحر المنشود وفوجيتا lost his partner. بطريقة ما فوجيتا باش يتمكن من الهرب ويرجع للديمنشن متاعو with the help of ماتسومورا بل his death على يد البطل قصتنا. المقابلة كانت breaking point في ستوري وإجاو نحكي واي. فوجيتا is working for N واللي هو powerful sorcerer with the lose of his partner أكيد يحب ينتقم من القتلة. كان الملجأ الوحيد ليه هو his master at that time
وبما انه ان ما يخفى عليه حتى شيء وصلته النيوز about ماتسومورا، واللي يخليه يعطي الفوجيتا الميشن اللي هي يلقى الساحر who puts a spell على ريبتل هيد. لكن الامور باش تتعقد، واللي باش يخليه او يخلي ان يعطي another mission لشين ونوي two powerful sorcerers باش يقتلوا كيمن النيكايدو because كيمن كان immune من السحر او من الماجيك، وبالاحرى السحر ما يأثرش عليه. The funny thing اللي هو from the start كان كيمن قادر يلقى هالسحر، او بالاحرى الساحرة إبسو اللي عرقله او الأوبستيكل كان الانترفيرن متاع فوجيتا هو اللي باش يأخر هالايفنت باش ما يصيرش. فيما خاض رحلة البحث متاع المين اوف ستوري على السوسر باش يلقى way تخليه he can move between the two dimensions with the help of a doctor Kasukabe. Of course النتيجة متاع التنقل كانت beneficial to Keimen because he started to get images from his past. Plus the figure inside his mouth is Risu يعمل تحت منظمة sold in the smoke واللي هي substance necessary to do magic. هالorganization cross eyes اللي ريسو is killed على يد واحد من المنظمة هذية. The other truth اللي باش يعرفها هي about نيكايدو واللي هي a sorceress، وهربت من world of magic users لأنه السحر متاعها خطير واللي متمثل في control in time واللي باش يخلي in after her. The strangeness of this anime كانت نقطة قوة من وجهة نظري، إنه writer يخلق شخصيات with that kind of strangeness and give each one a backstory وماضي اللي باش يبنى عليه الإيفنتس. Beside the open ending يخلينا with the questions and answer it. And I guess season 2 will be full of events and action and also strangeness. If we talk about illustrations and voices, Studio Mappa did a great job. إذا كان باش نقارنوا أنميات استعملوا تقنيات CGI they failed badly. وهذا كان سبب تخوف محبي المانجا قبل الريليس of this anime. But النتيجة كانت جيدة جدا. We can see that clearly in the fight scenes. So the story of this anime is great, the character build is well done, the illustration is on point. By that you know إذا هالانمي يستحق المشاهدة أو لا. For me yes, Dorohedoro worth it and should be on your watching list. وصلنا للend of this review of today. ما تنسوش اللي your support is all I need. That happens by your subscription to the channel, share and like the video. رأيكم مهم جدا, so feel free to contact me or if you want to leave comment below. Thank you and peace and love.